السلام عليكم صحاباتي الوريدات الفنات المهمات الغاليات المتتبعات اختي الوفيات، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد، فيديو كله طاقة وكله حماس. هذا الفيديو ده نهار الحد، المهم اجي اختي تشوفوا الروينه ديال نهار الحد. تقريبا اي دار كتكون فيها اختي القربانة نايضه نهار الحد. ايوا المهم اختي الا عطينا اختي غير صحيحتنا باش نكونوا مع وليداتنا ونديروا لهم داكشي كامل اللي بغاو. المهم صبحت هاد النهار بغيت نصايب الحرشه باش نفطروا. المهم عندي هنايا السميده البنات، هاد السميده البيضاء ماشي الصفراء. المهم عندي نص كيلو ديال السميده، درت ليها هذا خمارة، درت لها واحد شوية ديال الملح، درت لها شوية ديال السنيده، ودرت لها تقريبا نص كاس ديال الزيت. صافي البنات، وكنحاول نبسبسها كما تتشوفوا. صافي غنزيد ليها الماء البنات درت لها من الروبيني. صافي وخليتها واحد ربع ساعة البنات، بين ما دهنت المقله بالزبده ورشيت عليها السميده. صافي ودرتها طيب. المهم انا اول مرة اختي غندير هاد السميده البيضاء، اول مرة غادي نديرها والله الا ما عمرني ما درت السميده البيضاء، اول مرة. قلت كيقولوا بزاف شحال من واحد تيقولوا راه ناقصه شوية في الثمن وكتجي زوينة، وانا جربتها اختي وغنقول لكم الراي ديالها. انا ما عجبتنيش والله الا، واخا جات رطيطبه وجات كلشي، ولكن ما عجبتنيش. فرق كبير بينها وبين السميده اختي الصفراء، والله الا السميده الصفراء زوينة بزاف. يقول المهم صايبت لي اختي الفطير، وتتوما اختي بصحة فطوركم ولا عشاكم ولا اي وقت اختي، كل وحده اختي الوقت اللي كتشوف فيه الفيديو. ايوا المهم بالصحة والراحة نتوما اي حاجة درتوها. صافي البنات، المهم كنبغي اختي ديما نشكر البنات اللي تيخليو لي التعاليق زويونين، والبنات اللي تيخليو لي اللايكات، وشكرا لكم بزاف صحاباتي الفنات. واي وحده اختي طلعت ليها القناة صدفة ولا بارطاجي ليها شي واحد ولا باقا اختي ما اشتركات وانتي كتفرجي لي اختي في الفيديوهات، اشتركي الله يسهل امرك والله يسهل عليك البنات، والله يسهل عليكم البنات كاملين. والبنات اختي جداد اللي تينضموا للقناة وكيقولوا لي انا متتبعه جديدة، والله الا دوك البنات كيفرحوني، والله الا كنفرح بزاف بزاف بالمتتبعات اختي اللي كينضموا للقناة اختي، تيفرحوني بزاف بزاف والله الا واخا كيتزاد لي مشترك واحد كنفرح بزاف. ايوا المهم كما شفتوا راني عطيتهم يفطروا، وديت اختي نبدا معكم الروتين. المهم الروتين اختي غيكون كله طاقة كله حماس. كتعرفوا اختي نهار الحد كتكون الدنيا اختي مرونة وهذا، وغندير معكم اختي واحد الطويجين ديال الغدا. المهم هنا قطعت المونتاج عاوتاني وعاودت كما قلت لكم اختي غنصيب واحد الطويجين غندير فيه الكفيته، ومهم الطويجين وواحد العصير البنات، عصير ديال الخيزو بحال هكا كتدخلوا وليداتكم من الخضرة اللي ما تياكلوش وليداتهم الخضرة، بحال هكا يبقى يدخلوا لهم في العصير. كتعرفوا الوليدات كيحماقوا على شي حاجة سميتها العصير، ديروا لهم العصير اي حاجة فيها العصير تيبغيوها، ولا حطيتهم الخضرة بحال هكا طايبه ما تيبغيوها سبحان الله العظيم. ايوا المهم اختي هاد العصير راه زوين، وغنشارك معكم اختي الروتيني والروتين ديال هاد النهار. وهاد النهار هذا كنمونطي لكم هاد الفيديو نهار الحد، ولكن انا صورته السبت. ايوا تا ساليت هاد التجميع كامل وهاد التخصيخه كاملة. ايوا في الاخر اختي دخلت لي الطوبه، والله الا دخلت لي الطوبه ما عرفتش منين دخلت، واش من المجرى ولا من تحت الباب ولا ما نعرف. راه انا ساكنة في الطبقة الثالثة ودخلت لي الطوبه، عرفتي راه قدها قداش البنات، عرفتي خلعتني. كنت جالسة متكيه في السدير وسط المراح، ما بيا ما عليا، متكيه حتى ساليت الغدا وتكيت بحال هكا، ويبان ليا واحد الخيال، جيت نطل وتتبان ليا بالحمغ هذا بحال شي مش، عرفتي. وانا نغوت غوته وحده، عرفتي راه بنتي كانت في البيت راه خلعتها، كانت هي وصاحبتها في البيت تيخرجوا عندي تيتشاراو. ايوا المهم جاب الله كان ولدي دغيا جا في ديك الوقيته جا معاني هشام، عيطت ليه قلت له ها هنا كاينه طوبة، بديت نغوت انا كنموت منها، كنموت من الطوبه ولا ما سرقت انا، سرق زيد داك الصغيور كان كيعيفني وما كنحملوش، كيبورس ليا اللحم ديالي، كتجيني التبوريشه محساك اختي الطوبه، انا ما نقدرش نقرب ليها. ايوا صافي المهم جا ولدي صافي بقات يدير معاها تقتلها. المهم راه انا صورة لكم اختي الفيديو، المهم يكملوا ليا حتى الاخر وغادي تشوفوا كلشي على عينيكم، راه ما حيدت لكم حتى حاجة، كلشي بارطاجيتو معكم في هذا الفيديو، وما كنبغي نخبي عليكم اختي حتى حاجة، راه كلشي تنشاركو معكم اختي. اي حاجة اختي درتها كنبغي نبارطاجيها معكم، يا روتين يا مشاكل يا خروج يا كلشي. المهم راه القناة ديالتي اختي كنبغي نديرها متنوعة، ايوا على الله غير تقبلوا عليا وطلع يا اختي هاد القناة. والله الا راه عصباتني راه تقريبا 4 سنين هادي وطالعه في الخامس، وباقا ما بغات باقا ما بغات تبان، باقية كنحارب اختي مع السويعات وهذا السويع والمشاهدة اختي تبقى ثابتة. هادو يا ربي السلامة باش نساو ليا يا اختي السويع المشاهدة، يمكن اللي عندنا خاصهم يبقاو دايرين طالعين، واش فهمتوا؟ ايوا هذا ما كان. ديما اختي كتخدمي تضربي تماره كتلغدلي ضروري اختي تتلقاي داكشي السوايع هابطين ولا المشاهدة هبطات ولا خلاص داك الدولار بقينا كنهضروا عليه والله وباقي ثابت بلاصتو، بقى كاع تيتحرك. ايوا المهم اختي ما نتفكر دابا الدولار اختي، الا داز لكم اختي شي اشهار خليه يدوز، الله يسهل عليكم البنات، خليه يدوز والله الا اختي خليه يدوز، الله يسهل عليكم اختي، والله يجعلها في الميزان الحسن ديالكم. واختي وديروا لي داك ال like الله يسهل عليكم. انا اصلا والله الا عندي اللايكات قلال قلال بزاف بزاف، والله الا قلال، كاينه تقريبا قد المشاهدة ماشي قد هذاك اللايكات اختي، والله الا القليل اللي كيديروا اللايكات قليل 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 قليل، ما عرفتش علاش ما كيعجبكمش اختي الفيديوهات. قولوا لي شنو ندير شنو اللي ما نديرش. المهم اللي ما عجبتهاش اختي شي حاجة تقولها ليا، ما عرفتش انا اختي واش ما عجبكمش صوتي، ولا ما عجبكمش الدروتي اللي كندير، ولا ما عجبكمش اختي ما فهمت شنو ما عجبكمش. المهم اختي اللي ما عجبتهاش شي حاجة تقولها ليا، انا قابله اختي وقابله على اي حاجة قالوا لي المتتبعات ديالي، راه كنديرها، وشي تعاليق بحال هكا سلبية راه تنقولها لكم. وهذا ما كان. المهم اني حليت القناة لهنا تقريبا جوج تعاليق اللي جاوني سلبيين صافي. وحده اللي قالت لي ما عندكش الراحة النفسية اختي في الروتينات ديالك، وال compte الاخر اللي قال لي اختي حتى هذا روتين. هادو هما جوج التعاليق السلبية اللي جاوني تقريبا من اللي حليت القناة 4 سنين هادي. ايوا المهم اختي الله يخليكم لي اختي نتوما المتتبعات اختي ديال الوفيات اللي مشجعيني اختي، ديما كيشجعوني بدوك ال like دوك التعاليق اختي، راه ديما تيتلفوا لي اللايكات مع التعاليق، حنا ولفنا ديروا ال like ديروا ال like. ايوا المهم دوك التعاليق اختي راه ملي كنكون طالع الدم كنمشي نبدا نقراهم، وهما يا اختي اللي كيشجعوني. والله الا بعد مرات كنصبح فاشلة ما فيا ما نديرش حاجة، وكنبدا نقرا يا اختي دوك الكومونتيرات صافي اختي تيشجعوني، وكنوض نقول نوض نصور فيديو. وشكرا بعدا البنات اللي تيدخلوا عندي الخاص تيشجعوني تيقولوا لي غير صبري وغير صبري اختي، راه دابا طلع لي قناة، غير ديري فيديو كل نهار، غير partager في هذاك في مواصل التواقع ما عرفتش كيقول لها، المهم فيسبوك ولا انستغرام وداك الشيء. المهم اختي انا كنهضر معكم اختي بعفويه، ما كنبغي نزوق لا كلام لا حتى حاجة، واش فهمتوا؟ باش اختي تقبلوا عليا. وشكرا اختي صحاباتي الفنات اللي تيقابل عليا اختي، شكرا لكم بزاف بزاف. ايوا المهم اختي شوفوا راني مع بقات مع الكركور ديال الماعن، الا ما غسلت اختي حتى كتافي ضروني والله الا راه واحد اليد كما تنقول لكم راه تضرني، الا درت عليها تماره بزاف راه كضرني. انا راه غير الفيديو مجربه والله الا البنات راني كنشقى بشوية، غير الفيديو مجرب راه واحد اليد والله الا قاتلاني بالصداع، ماشي بالصداع كتنمل ليا. ودابا وهذا الفوق تيتكتفي ولا تيضرني، عرفتي تنعس بالليل تيضرني بزاف بزاف، ما كنقدرش نعس عليه، ولا شقيت بزاف ولا شي حاجة كيبقى يضرني بزاف كيعطيني الصداع. واحد البنت قالت لي راه من الاعصاب، والله ما عرفت انا اختي راه عندي الاعصاب هو اللي موجود هذا الوقت، حتى حاجة ما تلقايها موجودة غير الاعصاب. ايوا الحمد لله على كل حال. المهم ما جاتني غير في الاعصاب، لاباس عليا هاد الظروف اللي كنمر بها وهاد المشاكل اللي عندي اللي جاتني غير في الاعصاب، لاباس عليا والله الا. مني مازال تشوفوني اختي واقفة وكنقضي شغلي، باقا ما حيدتش حوايجي ومشيت رميتهم للزنقه، راه راني لاباس عليا والله الا راني بخير وعلى خير. ايوا هذا ما كان. المهم دزت اختي هاد الفرن تا هو فركتو. المهم اختي انا كيحمقوني هاد produit ديال بيم، زوين اختي، تيرجعوا هادشي كيشعل بلا جافيل بلا والو، تيرجعوا لك البوط هذا الشيء تيشعل. واصلا انا دابا هاد النهار صيبت الحرشه، ايوا ما نقول لكمش اختي السميده فين وصلت، راه تحت هاد الفرن دخلت ليا هنا في العطريه كلها تزلعت لي هنا السميده كلها وفي الارض وكلشي. المهم انا راه شطبت وصيقت والمهم اختي وصبنت وطلعت الطبينه نشرتها، راه ما كنشاركش معكم اختي كلشي. الا جيت اختي نشارك معكم كلشي اختي الفيديو راه غيجي فيه واقيلا 30 دقيقة والله الا وما تقدني. ايوا المهم والاكثر يا اختي راه كندير معكم غير الروتينات ديال الصباح، والله ما كنكملش معكم حتى الليل، حتى انا كما كنقول لكم راه عندي الاضاءة ضعيفة في الكوزينة بزاف، كيولي عندي الظلام اكثر من القانون بالليل. ما كنبارطاجيش اختي معكم الفيديوهات ديال الليل. ايوا المهم انا اختي دزت نصيب الطويجين. المهم داك الطويجين انا دايرة فيه واحد الطماطيشات حكيتهم ونص بصيله حكاها وجوج ريوس ديال الثومه صافي. وهنا عندي الكفتة البنات ديال اللحم صافي. العطريه البنات كندير كيما كندير في العطريه في الكفتة كندير حتى في الطاجين وصافي. وغندير القزبر ومعدنوس وصافي، غندير الزيت في الطاجين البنات وصافي. المهم راه الطويجين ديال الكفتة ساهل ماهل دغيا كيطيب. وانا اختي وليداتي راه ما تيبغيوش يا اختي الطويجين، والله الا الطويجين اللي كتشوفوا الصغير والله ما كملناه. بنتي ما تتبغيش تاكل الكفتة، ما تتبغيش اختي الا جبت الحوت عاوتاني كتبدا تجذب ما كتبغيش. ما تيبغيوش يا اختي الطاجين. نهار السبت والحد قال لك ما ديريش لنا الطاجين ديال الخضرة. وهذا والله الا وحلت معاهم بزاف، انا كنوحل مع ولادي بزاف في الماكلة. المهم الا كنتو نتوما بحالي اختي قولوها ليا، قولوا لي اختي شي وحده تونسني تقول لي راه انا ولادي هكاك، حيت اختي كتشوف شحال من وحده اختي وليداتها تياكلوا ليها كلشي. والله الا تنقول لهم سعداتهم، كتكوني اختي مهنية، الدراري تياكلوا لك كلشي، كتكوني مرتاحة، ماشي بحال اللي هذا بغى هادي وهادي بغى هاد الحاجة، كتبرزطي وكتحيري والله الا كتلفي. المهم هنايا دايرة خيزو كيتطلق غندير به العصير، دايرة تيتسلق. المهم اختي الهضرة راه كترط ليا صافي. ومهم ما ديروش يتسلق بزاف، هي نص سلقه وديروا به العصير، حيت الا خليتو تتسلق بزاف كيجيكم العصير بحال الصوبه، واش فهمتوا؟ ايوا صافي. المهم هنا جيت نصايب اختي الكفيته في الطاجين صافي، راه غير 5 دقائق كانت طابت الكفيته، ما زدت لا ما لا والو البنات، هي مطيشه طابت مزيان وعدت فوقها الكفيته صافي. العصير اختي ديالنا ها هو، درت فيه جوج بنانات وغنزيد ليه واحد كاس دانون ديال الفريز. المهم نتوما الاحسن ديروا جوج دانونات، انا عندي اختي غير واحد وصافي، وما بغاتش بنتي تسخر صافي، وقضيت غير بداك الواحد، ولكن جا العصير زوين. المهم ديروا ليه السكر حسب الذوق وديروه في الثلاجة تيبرد، خاصو ضروري يبرد البنات مزيان باش يجيكم زوين صافي. هنا تما الطويجين تندير فيه الزيتون من الفوق وصافي. شوفوا اختي العصير خاطر وزوين، وهكا اختي بهاد الطريقة كياكلوا الوليدات الخضرة بلا ما يحسوا بها. المهم صافي اختي غنعطيهم يتغداو، وتتم اختي بصحة غداكم وبصحه عشاكم، ولا في اي وقت شفتوا هذا الفيديو. ايوا المهم هنا اختي انا كما قلت لكم راني تغديت وتكيت. ايوا شوفوا اختي، شوفوا لي اختي الطوبه اش دارت ليا، نضت اختي صيغت هادشي الزينة، هادشي كامل سقنا زينة. شوفوا ولدي راه محارب معاها، انا هنا مخبيه فوق طالعه فوق السداري كنغوت، وشوفوا بنتي راه كضحك عليا وصافي. المهم درنا جافيل هنايا وسيقت بنتي وصاحبتي، انا ما قديتش نقرب لداك الشيء، قلت لهم انا بديت نقرب غادي نبدا نرد كلشي، الغدا كاع اللي كليت غادي نردو. ايوا صافي هذا مكان. المهم سيقنا هادشي كامل وردينا كل حاجة بلاصتها وصافي. المهم سمحوا لي اختي هنا صافي. المهم ولدي خرجها، ايوا الله يعفو، والله الا ما عرفتش انا هاد الطوبه اصلا، والله الا ما عرفتش منين دخلت ليا. ايوا هذا ما كان. المهم اختي ضروري اختي خصني نخرجها، كتعرفوا الطوبه الا مشات لك جلست لك شي قنت صافي مشينا فيها صافي. هنا المهم كتخرج انا وياهم وديتهم التقدم، عاد جينا صافي درت شوية المحيمصه هنا بالحليب وصافي، عطيتهم يتعشاو صافي. المهم هنايا بقات مع صاحبتي بنتي، بقات حتى الليل عاد مشات لدارهم وصافي. المهم شاركت معكم اختي النهار كيف ما داز، كنتمنى ربي تقبلوا عليا، وكنتمنى اختي الروتين يكون ديالي خفيف ظريف عليكم، وكنقول لكم مع السلامة اختي حتى الفيديو القادم ان شاء الله مع وصفات جديدة واقتصادية وفي متناول الجميع، وبوسه كبيرة لكم.